اقول لك عمي. ها عمي. اشو هذا مبين عليه صار له هواية ما ماكل عمي. لا يمه، هو هيك ياكل. عمي. ها عمي. بس هو مبين عليه هواية جوعان. لا هو هيك ياكل بساعة ويجوع بساعة. عمي هذا ما يغوص. الله الساترة يمه، يا شاب بيش متفاول له؟ يا هذا جان الدور. عمي الله يخليك، خلي اني اصيح ياهو. عمي صيح يا يمه. عمي ياهو عريف شلتاخ. هلمك يا عليوي. ضموا خناجركم بويا، شنو ناوي تقتلون شلتاخ ببيتي؟ لا لا، من يقول جاي لوحده؟ ها كان جايب وياه مسلحة، هم ثلاثة مدمغين وياهم المعاون. خويا كان لو شفت علينا شلون؟ ايش حده؟ واسمع عليك، اشسر رجليك شسر. على كل هو يعرف كم؟ لا لكن واحد يحسب الكل شيء. هسه انتم ظلوا هنا، انا هسه اشوف وجهكم. اخ اخ، شفت يا العبي؟ شفت؟ هذه طلعات النهار، قلت لك خويا خلها لليل بس انت ما رضيت. شوفوا اقول لكم، انتم ظلوا هنا وانا راح اشوفه، من حيث هذا ما اجى جاي بيحظ، كل جياته طايحظها. خايب من دهر فرك، ايش مالك كل خلصتم؟ خايبة صوينية، انا جاي بواجب رسمي، او قرابتكم هذا الحيد الراقوص ما لي غرض بيه، ما لي غرض بيه، انا جاي على الشلش. لا تخاف يمه، لا تخاف. هوبك بويا، هوبك هوبك، عم على كيفك، شنو ما اخذنا فلاحة ملاشه؟ البيت ماله حرمه عندك؟ خايب اعلم افهم يا عديم التفهم، ولك انا رجل غانون، اي نعم، والقانون يسمح لي ادخل كل بيت تفوح منه رائحة الجريمة. يا ستار، يا جريمة هاي؟ جريمة اغتيال شلش والعط. شنو هي شلش؟ رئيس وزراء هو مو رئيس وزراء، رجال فقير وجه حرامي راد يحوف البيت وشلش واجهه وطقوه بخنجر، وربك سبحانه وتعالى سلم شلش. هالجريمه منين جبت لنا اياها؟ اها خيب عليوي، لا تعطلني، ترى وروح جدة ابوي نوفا اتهمك بتعطيل مجرى العدالة، وانا زلمة ما جاي يلعب، ولك عايف شغلي وواجباتي ووراي شكبان متهمين بعد ما مخلص التحقيق وياهم، وان شاء الله واصلك السرى يا بعد بيتي. يا ستار، كان ليش؟ اها اها اها، خايب من تجي هناك للتوقيف وتقعد ويا حميد ومشيعل وسعدون، تعرف عليش نعل طلع على ابو زين كم. اخوي العيبي شو تقول؟ خلي عليوي يحلها. خويا تدري انا الصدق فاير دمي من هذا العريف. جو غير يجوز، كل ما انكضى وقضاها نحيب وتوسل. تخلنا نسمع بالله شو يقول. هسه انت ما تقول لي شو تريد؟ سألتني، ولك انا جاي اسال المجني علي كم سؤال واغفل القضية، واحتمال ما اغفلها اذا استجدت بالقضية امور جديدة. تسعله، شا هو يحكي؟ شا هو سكت من ليلتها؟ لا، لكن هو مرت ليه هسه ما يحكي. اها شفتوا بويا وروح يدتي نوفا، يا شغلتكم بيها انه. يا طلعبة انه. انه شنهي؟ عمي انه تنصب المبتدا او ترفع الخبر. عمي ماكو بابا علمنا انا وسوزي قواعد اللغة العربية. عمي انت الراقص شلون ولك ايش قلت؟ ايش قلت؟ قلت ان تنصب المبتدا. لا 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 لا، قبل هالكلمة ايش قلت؟ او ترفع الخبر. ايه؟ عمو الشرطي. ايه؟ اقول لك ماكو انه. ايه؟ يعني تصير مثلا ان الشرطية. اتخشى؟ شلون ولك؟ الشرطة قلبتها شرطية. هسه على حكايتك، هسه السلك يطوع نسوان وانا ما ادري، مو؟ اي مو هي لازم انه تنصب الاول او ترفع الثاني، لازم تصير ان الشرطية. ولك هي تنصب بكيفها؟ عمي ايش مالك توليت الولد؟ شا هو ايش قال؟ لا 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 لا، ما يبارد على قلبك يا صوينية، كل شي ما قال، بس ربك ما جابها على العريف شاقلب عريفة، بويا وروح ابوي السودن وهسه ذب خيوطي. شا انت الا تحكي؟ انا ايش قلت؟ بس قلت انه تنصب المبتدا. احترق ابو انه، ولك شا هي بكيفها تنصب. شفت؟ هاي سوالف انه، شا انت الا جيب طاريها حرفيا. بويا وروح جدتي نوفا، يا الانة. تحرم على لساني للموت. وردة، وردة، ولك وردة. اخويا شمالك؟ وين بنتك؟ يا انا بنتي وين تولي؟ ابويا من اليوم حرم عليك بيت عمتي الصينية، عرفتي ولا؟ على كيفك ويا البنت شو مسوية؟ ولك جاوبيني، عرفتي ولا؟ ايه ابويا عرفت. وروح ابوي لو سامعك مرة من دارهم الا حش رقبتك حش. اخ منك. شفتي يما هاي نتايجها. اخ يوم ابوي شو سويت؟ كان كتلك كتلة. انا ليش؟ شاكت ابوي. لا انا لزوما جاي احقق ويا المجني علي شلش ابن مدري ياهو. انت شنو علاقتك بالجريمة؟ يا طلابة السودة، كان غير صارت ببيتي. شهوة بيتك صاير اوتيل، للي يغنون واللي يدقون واللي يرقصون والنوب والمهابيل. ولك انت شنو انت؟ اقول لك انت بالضبط بالضبط ايش رايد؟ رايد اشوف الشلش. ما يجي. النوبة تعطل سير مجرى العدالة يا عليوي. عمي يا عدالة، اكو واحد من عندنا اشتكى عندك؟ لا. شا عليش جاي يتحقق ما دام ما حد مشتكي ومسجل دعوة؟ شا الا سجلون دعوة. انا هنا انوب عن السلك، وواجبي يحتم علي اطبق قوانين السلك كلها. ولك والله كرهت الوادم بالسلك خايب. انا لو مدير السلك وروح شنقال اطردك من يومها. مدير السلك هو خبيته مدير السلك، انا هم هيك سلك ما صيرا بيه. مدير السلك علي وباشا. على كيفك عم، على كيفك. انا موش باشا، انا رجال فقير وقاعد ببيتي، اروح بدربي واجي بدربي، ما لي علاقة لا بزيد ولا ابو عبيد. عندك اوقف، هذول منين تعرفهم؟ يا هم زيد وعبيد. لا والغسمه. اني عندي فكرة، اروح الهيه وانتو طلعوا. صدق يما العيبي. عمك انا خايف من شلتاغ، بس انا على مودكم. والله انا هسه اقدر افرك راسه بالقاع. لا يما لا تفرك راسه ولا تسوي لك طلابه، كان عايز. اي خويا العيبي، ترى الوقت مو خوش وقت، والشغله يراد لها مهادا. وشلتاغ ما يطلع الا يشوف شلش مغسول وعارفه يو يلزق ما يشيل عشي. عمه شلون أأمن على شلش؟ شا غير عليه وياه. واني هم. يا جماعة صدق سريمت طلع زلمة نشمي. شا غير من آل شنقال. شا تارثة مناحي شمالها. تارثة مناحي زينة يا يمه، لكن ما خربها الا الحويه نوعه. يلا خويا سريمت، يلا السبع قم لهنا يا. لا دوخه تدوخ، يلا تايبودي قوم. اخويا شلش لا تخاف، ما ضل شيء، ما ضل شيء وخلصك من كل همومك. ها يمه شناوي؟ خير عمه. يمه كل شي ولا الكتل. شلون فكرك؟ اخذ فصل؟ ولا هاي يمه من حيث دية هلك الدسيم كله ما يسدها. اما شو تريديني؟ اسكت عنهم؟ على ما يخلصون علي انا واخوي؟ طقت شلش. ما تخطي واحد من الاثنين، نوعه يو كشخي يو اثنينهم سوا. عليوي عليوي ثواب الروح ذاك شنقال الزين الما داس التبليط بعمره. سكت هذا ابني عمك عني لا وروح جدتي نوفه الليلة خليه الزشتاف بالتوقيف. عيب هذا الحكي مالتك كلش عيب وينوخذ عليه حشم. شلتاغ عيب تقول عليه راقوص. خبيان ينوخذ عليه حشم، شاي ما انا كاظبيدي يرقص بنص السلف والوادم ملتمه عليه. بويا طبايعهم بلندن هناك يرقصون بكل مكان، او هذا الولد خلص عمره بلندن. سايتن شلتاغ. لا يا لعبان روح قول عريف شلتاغ. عريف شلتاغ، احنا بلندن رقص ما عندنا بيعيب. بروح ابوك شا بريطانيا العظمى عندها الرقص مو عيب. ما تشوفها رقصت العالم كله. ويا علي وكان تدخلها بالسياسة، ولك الولد يحكي عن الرقص، جاب الرقص على السياسة. اي ماكو فرق. ولك شلون ماكو فرق؟ عارف شلتاغ السياسة فن والرقص هم فن. ده بسك بسك لا يسمعك الباشا نور السعيد. لكم؟ ام عليوي عندكم خطار وانا ما ادري. اظن خطارنا داخل بمجال التحقيق. لا يا بعد بيتي ما داخل بمجال التحقيق، بس من كل ولابد المطالع بين الحمايل كلش ممتاز. اقول لكم انا هذا الصوت سامعه. ياهو عريف شلتان. ادخو يعرفني. اعرفك. شاياه ما يعرفك بالمصرفيه كلها. عريف شلتان المدوخ الحرامية كلها ببيت عليوي. شا غير تقولون عمي انتم الله يحبكم مخلي لكم عريف شلتان بالدسيم. شا مو مثل حالنا بابو دخن حال الضيم حالنا. لا ويقول لك يشتم ريحه الحرام من بعيد وما يخطي احد. انا اقول الدسيم هادية وما بيها مشاكل، طلع الفضل كله العريف شلتاغ. رحمة الله على والديكم وعلى بطن اللي قلتم. شابوا يا هذا واجبي والسلك كله بخدمة السلف. صحيح، لكن انت الوحيد اللي ما تهام والما يهمك كل شيء. زعم انا من مده سمعت داشين عليكم عصابة مدري شنهي للنقطة ومتوليهم دقاق. انهجم بيدكم حتى هاي وصلت لكم. وصلتنا شني؟ يقول لك الوادم كلها تحكي بيها ويقول لك مدري كم 30 تفاق. تشوف 30 تفاق وما قدروا العريف شلتاق ورا بعض. انا ما سامع بهاي السالفة. خب دقيم ما سامع بهاي السالفة، شتى منين تسمع؟ طاب بتوغيف وطالع بتوغيف والله. بس انا اللي محيرني هم تفاقه عليش يسألون عليك. ها؟ يسألون علي عليش؟ ما ادري، انا والمعاون حطيناك تحت المراقبة وما شفنا عليك كل شيء، بس انا اللي مدوخني هم يدورون عليك عليش ما ادري. اظن رادوا يشبكون راس براس ويضيعون عليك السالفة الجاية عليها. واظنك انت هم فكرت بيها. انا ما تفوتني فايده. اقول لك عريف شلتاغ وكفتوها. ايوه انا قلت لك ولك عم شي تشتلات شي تسوبات شي اخذت اللاين ور. اها وما ردوا عليكم بعد؟ يردون شاعلة تسودنوا. يلا اخوي احنا نترخص. الله وياكم. الله وياكم. الله الله. سلمونا بعد بيتي. الله يسلمك. سلمونا على البدخن كلها. ما شاء الله شلون اولاد ريحيه يا جماعة، متكلمين كلامهم كله حكي. اقول لك هذول منين؟